اولا انا احب اعتذر عن تاخير الجزء الثاني لحلقه من افضل حلقات القناه، ولكن في جميع الاحوال انت لازم تعذرني لانك عارف ان حلقه تحت مسمى اسم كبير زي زين الدين زيدان اكيد مش هتكون بسيطه وهتحتاج مجهود مضاعف. ولكن بعيد عن الاعذار، لو انت اول مره بتشوف حلقه عن زيدان فانت كده فاتك الجزء الاول، ارجع بقى شوفه وبعدها تعالى تاني عشان تشوف القصه بشكل منسق ومرتب. ما علينا، المهم عشان ما اطولش عليك، احنا كنا وقفنا في الجزء الاول عند وصول المنتخب الفرنسي لنهائي يورو 2000، وتحديدا لما زين الدين زيدان سجل هدف الفوز على البرتغال، واللي بيه يصعد المنتخب الفرنسي لمواجهه ايطاليا في النهائي، في المباراه اللي استمر فيها تاخر المنتخب الفرنسي لحد الدقيقه 93، وهوب يجي هدف التعادل في الوقت القاتل، واللي بيه تروح المباراه للاكسترا تايم، وتحديدا لحد ما يجي تريزيجيه يسجل اغلى هدف له في تاريخه، واللي بيه يتوج المنتخب الفرنسي باليورو عشان تكون البطوله الثانيه لزيدان مع المنتخب في سنتين فقط. ولكن المفاجاه بقى ان بعض الناس قالت ان زيدان لعب البطوله وهو مصاب. فتعالى بقى اقول لك المصاب ده جوائزه الفرديه كانت عامله ازاي في الموسم ده. خد عندك بقى، زيدان مش بس ينضم للتشكيله المثاليه لليورو، لا ده كمان يكون افضل لاعب في البطوله، وعلى نفس الخطى مش بس ينضم للتشكيل العام من الفيفا، لا ده كمان ياخد افضل لاعب في العالم. وعشان تكمل، زيدان يكون في المركز الثاني في جائزه البالون دور خلف البرتغالي لويس فيجو. وده بقى ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه زيدان شارك في 39 مباراه، سجل فيهم 6 اهداف وصنع 14، وساعتها يتكرر نفس الموسم الصفري على اليوفي، وخصوصا بعد خسارته الدوري بفرق نقطتين عن روما البطل، عشان بعدها ومع نهايه الموسم يجي بيريز في رحله البحث عن القطعه المفقوده في جيل الجالاكتيكوس يطلب التعاقد معاه، ولكن رفض اليوفي للعرض الاول يخلي بيريز يقرر يدفع ما يقرب من 77 مليون يورو مقابل التعاقد مع زيدان، وفعلا تتم الصفقه كاغلى صفقه في تاريخ كره القدم، واللي استمرت الاغلى حتى ياتي الدون في 2009 ويمارس هوايته المفضله في كسر الارقام. المهم تتم الصفقه، وموسم 2001 2002 يكون الاول لزيدان مع الريال، الموسم اللي فيه زيدان شارك في 49 مباراه، سجل فيهم 12 هدف وصنع 15، والريال ساعتها يبدا الموسم بالفوز بالسوبر المحلي بعد الفوز على ريال ساراكوستا في المباراه اللي كان زيدان صنع فيها هدف. وبعدها استمرار زيدان على التالق يخليه واحد من اهم اسباب وصول الريال لنهائي كاس اسبانيا، وتحديدا بعد ما قدر يسجل هدف في الفوز على رايو فايكانو في ربع النهائي، وبعدها يسجل في الفوز على اتلتيكو بلباو في قبل النهائي، واللي بيصعد لمواجهه روبرتيفو لاكورونيا في مباراه سقوط جيل الجالاكتيكوس اللي كان قبلها خسر الدوري بفرق 9 نقاط عن فالنسيا البطل. وهنا بقى بدات الشكوك حول جيل الجالاكتيكوس، ولكن كل الشكوك دي ماتت مع مشوار ريال مدريد في دوري الابطال، البطوله اللي بقياده زين الدين زيدان الريال يوصل للنهائي، وتحديدا بعد ما قدر يسجل ويصنع في الفوز على سبارتا براغا وباناثينايكو في المجموعات، واللي بيها يصعد الريال ويستمر لحد مواجهه برشلونه في قبل النهائي، في المواجهه اللي تالق زيدان فيها كونه سجل هدف وصنع الثاني يتسبب في صعود الريال لمواجهه باير ليفركوزن في النهائي، في المباراه اللي اغلب العالم كله كان بيتكلم عنها، وخصوصا بعد خساره ليفركوزن الدوري وخروجه من نهائي كاس المانيا. وعلى نفس الخطى الريال كان خسر الدوري وخرج من نهائي كاس اسبانيا، والفرقتين داخلين لا بديل عن التتويج باللقب اللي بيه هيكون حصاد تعب الموسم كله. ولكن القصه دي ما اخدتش اكتر من 9 دقائق فقط، وتحديدا بعد تسجيل راؤول الهدف الاول، ولكن قوه شخصيه ليفركوزن تسهل عليه التعادل بعد 5 دقائق، واللي بيها استمر التعادل لحد الدقيقه 45، وتحديدا لما الزمن وقف لما روبرتو كارلوس عمل عرضيه تروح بشكل غير مباشر اتجاه شمال زيدان، اللي من وضع الثبات يسجل هدف يكاد يكون الهدف الاعظم في تاريخ نهائي دوري الابطال، واللي بيها يتوج ريال مدريد بدوري الابطال لاول مره مع زيدان اللي كان خسر 3 نهائيات قبلها. ولكن بقى النحس كله كان في كاس العالم 2002، البطوله اللي فيها زيدان اتصاب قبل اول مشاركه واستمر على الدكه اول مباراتين، ولكن حتى بعد نزوله في المباراه الثالثه حامل اللقب ما يصعدش من المجموعات بعد خسارته من الدنمارك اللي كانت الخساره الثانيه بعد مفاجاه السنغال في المباراه الافتتاحيه. وعلى الرغم من كل ده الا ان زيدان اللي منتخبه خرج من المجموعات قدر يكون في تشكيل احلام لكاس العالم، ومش بس كده، لا ده كمان يكون في تشكيله الافضل في اوروبا والعالم، واكمالا يكون افضل لاعب في فرنسا وجائزه الويفا لافضل لاعب، بالاضافه انه يكون افضل ثالث لاعب في العالم بعد رونالدو واوليفر كان طرفين نهائي كاس العالم. عشان بقى بعد العظمه دي زيدان يبدا موسم 2002 2003 بالمشاركه في 50 مباراه ويسجل 12 هدف ويصنع 19، واللي بيهم يكون واحد من اهم اسباب فوز النادي بالسوبر المحلي، وبعدها ريال يفوز بالانتر كونتيننتال الثالث في تاريخ الريال والثاني لزيدان بعد ما فاز بيه قبل كده مع اليوفي، وبعدها زيدان يواصل التالق ويسجل هدف في الفوز على اشبيليه وفالنسيا وديبورتيفو لاكورونيا اللي بسببهم يكون السبب رقم واحد في تتويج الريال بالدوري وحتى في دوري الابطال. استمرار زيدان على تالقه يتسبب في وصول الريال لقبل النهائي، وتحديدا بعد ما قدر يصنع هدف في الفوز على دورتموند واي سي ميلان والمان يونايتد في ربع النهائي، عشان بعدها الريال يصعد لمواجهه اليوفي في المواجهه اللي كانت قتاليه بكل المقاييس، ولكن ساعتها تسجيل زيدان هدف وصناعه الثاني ما يكفوش لصعود ريال مدريد، ويصعد ساعتها اليوفي لمواجهه الميلان في النهائي، عشان بعدها زيدان يبدا موسم 2003 2004 بالمشاركه في 50 مباراه ويسجل 10 اهداف ويصنع 4، واللي بيهم يكون واحد من اسباب فوز الريال بالسوبر المحلي، وتحديدا بعد الفوز على ريال مايوركا ب 4-2 بمجموع المباراتين، واللي بيهم يكون اللقب الوحيد للريال في الموسم ده، وخصوصا بعد خسارته في نهائي الكاس ضد ريال ساراكوستا، وحتى في الدوري الريال يكون في المركز الرابع، عشان بعدها ومع نهايه الموسم تيجي لزيدان استدعى للمنتخب في يورو 2004، البطوله اللي فيها زيدان عمل افضل بدايه له في تاريخه، وتحديدا بعد مواجهه انجلترا في المباراه الافتتاحيه، المباراه اللي تسجيل فيها لامبرد هدف استمر بيه تقدم المنتخب الانجليزي بهدف، ولكن التقدم كان ممكن يتضاعف لولا تالق بارتيز اللي تصدى ركله جزاء بيكهام
العالم، واللي بيها استمر تقدم الانجليز لحد الدقيقه 91، وتحديدا لما تيجي ضربه حره لزيدان، وطبعا بما انها في الاوقات الاخيره فهو بيسجلها عشان بيها يضمن نقطه لكل فريق. ولكن بعد الاحتفال زيدان ما يعجبوش الوضع، وتحديدا لما سرعه هنري تتسبب في ركله جزاء تانية اللي بعد احتسابها على طول هنري راح احتفل كانها اتسجلت واكتر، وده بناء على ان كله ثقه بان القائد لا يعرف اتخاذه في الاوقات الاخيره. وفعلا زيدان يسجلها ويحصد اول 3 نقاط في رصيد الديوك، وبعدها يصنع هدف في التعادل مع كرواتيا. وحتى في المباراه الثالثه اللي كانت ضد سويسرا زيدان يسجل فيها الهدف الاول اللي بيه فرنسا تصعد لمواجهه اليونان معجزه البطوله. وطبعا بما انها معجزه البطوله فتقدر تصعد على حساب المنتخب الفرنسي. ولكن على الرغم من ده الا ان زيدان ساعتها يفوز بافضل لاعب في العالم للمره الثالثه من الفيفا، واللي بيها يكون الاكثر تتويجا بالجائزه الى الان، عشان بعدها صاحب ال 33 عام يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 39 مباراه ويسجل 6 اهداف ويصنع 8. ولكن بعد احتلال ريال مدريد وصفه الدوري يكون موسم صفري بكل المقاييس، باستثناء اختيار زيدان كافضل لاعب في اوروبا اخر 50 سنه، متفوقا على مين بقى؟ على بيكنباور وكرويف وفان باستن، ولا واكمالا يتم اختياره من افضل 100 لاعب في تاريخ الفيفا. عشان بعدها بقى زيدان يبدا موسم 2005 2006 بالمشاركه في 38 مباراه ويسجل 9 اهداف. وبعد الخروج بموسم صفري مره اخرى نعرف ان في نهايه الموسم المباراه القادمه هي الاخيره في تاريخ زيدان مع الريال، وان كاس العالم ده هو البطوله الاخيره لزيدان مع كره القدم. وفعلا في اخر مباراه وبعد تسجيله هدف يتقبل تحيه كبيره جدا من الجماهير، وهوب بعدها زيدان ينضم للمنتخب في كاس العالم، البطوله اللي بدايه زيدان فيها كانت من اول دور 16 وتحديدا في مواجهه فرنسا باسبانيا في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الدقيقه 83، وتحديدا بعد صناعه زيدان هدف التقدم وبعدها ب7 دقائق فقط يدخل هو يسجل الهدف اللي بيأكد على صعود المنتخب الفرنسي لمواجهه البرازيل في ربع النهائي في المباراه اللي استمر فيها ابداع زيدان، لدرجه ان بعض الناس اللي بالمناسبه انا واحد منهم شايفين ان اداء زيدان في المباراه دي هو اعلى اداء فردي في مباراه في تاريخ كره القدم. ولكن ده طبعا ما ينسيناش انه صنع هدف الفوز لهنري واللي بيصعد المنتخب الفرنسي لمواجهه البرتغال في قبل النهائي في المباراه اللي ما اخدتش في ايد زيدان اكتر من 33 دقيقه فقط للتسجيل، وتحديدا بعد تسبب هنري في ركله جزاء وبعدها زيدان يدخل يسجلها وتنتهي المباراه بالهدف ده، واللي بيها المنتخب الفرنسي يصعد لمواجهه ايطاليا في النهائي الاشهر في القرن، المباراه اللي زيدان سجل فيها بعد 7 دقائق فقط، وبعدها ماتراتزي يسجل هدف التعادل واللي بيه تستمر المباراه لحد الدقيقه 110، وتحديدا بعد الحدث الاشهر في تاريخ كره القدم وهو ضرب زيدان لماتراتزي واللي بيه يتم طرد زيدان عشان تكون دي نهايه اسطوره كره القدم زيدان، اللاعب اللي كان متوقع ان تكون نهايته تحيه مختلفه وهو بيرفع كاس العالم، وفجاه يتحول كل ده. وطبعا كلنا عارفين ان بعدها ايطاليا فاز بكاس العالم، ولكن لن يعجز التاريخ عن تدوين اسوأ نهايه لافضل اسطوره في كره القدم. ولكن ده كله ما ينسيناش ارقامه اللي لا تمثل شيء مقابل اللي قدمه زيدان لكره القدم. ولكن برضه واجب ذكر ارقام مسيرته اللي تتمثل في المشاركه مع الانديه في 632 مباراه وتسجيل 122 هدف وصناعه 131، واللي فاز فيهم مع اليوفي بالدوري مرتين والسوبر المحلي مره بالاضافه للسوبر الاوروبي والانتر كونتيننتال، وده مع اليوفي. اما بقى مع الريال فهو فاز بالدوري والسوبر المحلي مرتين بالاضافه للتشامبيونز ليج والسوبر الاوروبي والانتر كونتيننتال، وده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب الاول واللي تتمثل في 108 مباراه وتسجيل 31 هدف وصناعه 30، واللي فاز فيهم بيورو 2000، وطبعا اهم بطوله له في تاريخه وهو كاس العالم 98، وطبعا كل كوم والقابه الفرديه ودي كوم تاني سواء فوزه بالبالون دور او اختياره كافضل لاعب في العالم 3 مرات، واللي بيها يكون هو صاحب الرقم الاعلى في التاريخ، وده طبعا غير اختياره كلاعب الموسم 3 مرات ما بين فرنسا وايطاليا، واكمالا بقى وجوده في تشكيل جميع البطولات اللي شارك فيها سواء على صعيد المحلي او القاري. وطبعا كل اللي انا قلته ده ما يجيش جزء وسط الجوائز الفرديه اللي لو قررنا ذكرها هنحتاج حلقه كامله، ولكن عشان ما اطولش عليك انا سايبهم لك هنا، انت وقف الشاشه وشوفهم براحتك، لان زي ما انت شايف كده الجوائز الفرديه لزين الدين زيدان لا تعد ولا تحصى. وبس يا سيدي وبكده نكون وصلنا لنهايه قصه اسطوره كره القدم زين الدين زيدان. يلا بقى لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين في الفيديو الجاي. سلام.